بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به، سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به، سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والمن، سبحان ذي العزة والتكرم، سبحان ذي الطول والحكم. أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر، أن تصلي على محمد وآل محمد